الرسول يتلطف مع الصحابة. عمر بن الخطاب رغم شدته وقوته يوم سكه الرسول معيده التفت كذا قال: يا رسول الله. قال: نعم. قال: والله إني أحبك، والله أنا أحبك. هو يعرف الرسول أن عمر يحبه، لكن هذا الموقف خلاه يعبر عما في داخله: والله يا رسول الله إني أحبك. وش قال له الرسول؟ الأسئلة اللي بتسمعونها الآن من الرسول أبوجهها لكم، بس جاوب بينك وبين نفسك. عمر وش يقول؟ قال: والله إني أحبك. قال الرسول: أكثر من مالك يا عمر؟ قال: إي والله أحبك أكثر من مالي. قال: أكثر من أهلك يا عمر؟ قال: أكثر من أهلي. قال: أكثر من ولدك يا عمر؟ قال: أكثر من ولدي. قال: أكثر من نفسك يا عمر؟ قال: لا، أنا ما أحبك أكثر من نفسي. فقال له النبي: لا يا عمر، لا يكتمل إيمانك حتى أكون أحب إليك من نفسك. يقول عبد الله بن عمر ولد عمر بن الخطاب هو راوي الحديث، يقول: فذهب أبي، يعني فك يد النبي وراح يمشي. يقول: فوقف الحالة شوي، وقف بعيد. يقول: وقف ثم رجع. قال: الآن يا رسول الله أحبك أكثر من نفسي. قال له النبي عليه الصلاة والسلام: الآن يا عمر اكتمل إيمانك. لا يكتمل إيمان عبد حتى أكون أحب إليه من نفسه وماله وولده والناس أجمعين. يقول عبد الله بن عمر: يوم رحنا البيت قلت: يا أبي، وش اللي خلاك تغير؟ أنت كنت تقول للرسول: لا، ما أحبك أكثر من نفسي. قال: يا عبد الله، سألت نفسي سؤالين. يقول عمر: قلت أنا ماذا كنت قبل محمد؟ وش أنا؟ كنت أعبد صنم ضايع في الجاهلية، فأنقذني الله بمحمد من ضلالة الكفر والضياع إلى نور الهداية والإيمان. لولا الله ثم محمد ما أصبحت عمر بن الخطاب. والسؤال الثاني يقول: سألت نفسي يوم القيامة أحتاج نفسي أكثر ولا أحتاج النبي عليه الصلاة والسلام أكثر؟ وش رأيكم؟ قال: احتاج رسول الله. قلت: إذن يكون أحب إلي من نفسي.